هاي من الخفاجية، الرجال راح نسوي بيه مقلب. الو، شلونك انت؟ شلون صحتك؟ يحاكي يحاكي. الحمد لله بخير. شلونكم الاولاد؟ كلكم زينين؟ عساكم بالف خير ابو عباس، بغيت اخوتك. والله الحمد لله بخير، الله يسلمك يا اخو، رحمه الله عليك. اقول لك ابو حمزة، هاي حذاي مرة عجوز ومريضه وتقول ما ادري والله اريد لي دواء، بلكت احد هناك يحصل لي. وين هو؟ هذا موجود وياك وياك يا عم. وياك حجية. الو الو. ها ابو حمزة، شلونك خويا؟ شلونكم؟ شلون صحتكم؟ والله احنا وين هنا بالعراق وانتم بالخفاجية، يقول بالاهواز ما عندنا. انا بخدمتكم. اي والله، وقال ولا علاج من ايران. اي والله، اي بالك صابني، وهسه انا بي تقرحات بالمعدة، والمعدة مو زينة، بس اكل بشبود شبود. شنو من دواء؟ هو بيرات راح يعطيك اياه يا بعد امك، اخذي لك العافية والستر. اي قالوا العلاج الا من يمكم، انا مريضه ما طيبة. هسه يجيب لك، يجيب لك حجية. هو هناك صدق هناك. اي لا لا، هذا اخوي، هناك هي شو اسمها هي؟ هذا اخوي هذا. بالخفاجيه انت؟ علي. اقول لك بالخفاجيه. اقول لك شنو من دواء علي؟ ما ادري هاي العجوز شو تشتري من دواء؟ هو وين هو؟ بالخفاجيه بالخفاجيه. يا مرسليه يمه. انا ما اعرف. انت يا مرسليه بنت حسن، هذا عنها كاسب. اي. الو. الو وياك. علي. ابو حمزة. هذا وليدي، هو وليدي يعرف الدواء. هاك اياه. شنو ايش تردي من دواء؟ ما ادري هو. تعال خالد، تعال خالد. وين تعال؟ تعال. شكو يمه. السلام عليكم، شلونك عمي؟ هلا ومية هلا. بعد روح، شلون صحتك؟ اقول لك عمي. شلون كيفكم؟ شلون احوالكم؟ قالوا منك من الاهواز من الخفاجيه اكو دكتور معدل وزين ومعروف، يقول لك اهل الخفاجيه كلهم مطيبهم. اي هاي الاوبرا مال تقرحات مال معده. خب اكتبوني البورة. اكتب لك الامره. اي صح، خلي ابوي يمه هو يروح يجي الخفاجيه وياك. اي تعال ابويا تعال. السلام عليكم عمو. هلا ومية. الله يساعدك. شلون اهلنا من هناك؟ شلونهم؟ ما عليك كيف تقول هذا؟ شلونك؟ هذا وياك مغلب. اخوي.